الاسعار اخويا متضرر فيها الدريويش 100%، 100%. والمواد الغذائية كثر حتى هي بزاف، فهمتيني؟ باش تمشي للحانوت ولا كذا، تمشي في الصباح تبغي تقدى شي حاجة، المهم كتشوف حتى هي كتاخذ اللي ما هياش ماشي في الكفاية ديالك، يعني تاخذ شي حاجة كل باغي تاخذ نص كيلو كتاخذ رابعه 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 من الحاجة باش يلاه تمشي على المقتصد ديالك على حسب دريوش ما عندكش. اما اللي عنده راه ما تيحتاسبش. الاسعار غالية في كل شيء، جميع ما يكون، الاضواء غالية، كل شيء غالي. دابا حتى الذوق كيجي واحد القدر كتجي 60000 فرنك 70000 فرنك، منين غيجيبها؟ الله يحسن العون، منين غيجيبها؟ من هو غير قاعد ما عنده لا 1000 ريال في الشهر ولا مليون في الشهر ولا حتى ريال، منين غيجيب هذه المادة؟ المادة ما عندوش. هي علاش الاخبار ما كاين والو، ما كاين نقولوا كاين ما يدار، الناس غير جالسين، نصهم غير جالس. كاين الله يحسن العون اللي عنده 4 د الولاد و6 د الولاد و5 د الولاد وما خدام حتى واحد، كلشي غير جالسين في الدار، وباهم جالس، امهم جالسة، ما عندها حتى شي حاجة، ما كتبغيش المصاريف وداك الشيء ما عندها من يجيبوها. هذا هو المعيشة ديال اللي عندنا هنا، ما كاين والو، المعيشة ما كايناش. اي مغربي ما متفقش بعدا، الاسعار في كل شيء كاينه واحد التضخم تاع 3% على الاقل هذه السنة، لا زدتي الماء والضو غادي يطلع 4% هذا، وعندنا هذا النمو ما غاديش il va pas dépasser 2.8%. اخويا هادشي زعما بالنسبة للاسعار كثير على الناس، يعني بالنسبة بخصوص الموظف اللي تيكون في حاله ما عندوش شي خلصه كثيرة اللي غيقوم بها، عنده الكرا، عنده مصاريف، عنده بزاف الحوايج، بخصوص الناس اللي كيكونوا مزوجين، فهمتي؟ يعني بالنسبة لهاد الزيادة راه بزاف اللي دايرين علينا خويا، كلشي ولا زايد، لا مواد الكهربيه لا ماكله لا كلشي، الحمد لله هادشي الساعة ولاو زايدين فيها بلا قياس. هاد الايام هادي وشحال هادي كانت مصرفعه بزاف، وكاين شوية الضغط على الماء والضوء والسكر والزيت وداكشي ديال المواد الغذائية، كلشي غالي هاد العام. لا هادشي اللي داز هاد السنوات هادي راه غير مناسب، ماشي زعما مناسب، لان كاين شوية الضغوطات بزاف. تنشوف نسبيا بان كاين مناسبة، ولكن كاين شي حوايج اللي تيكونوا غاليين، par exemple بحال الناس تيتشكوا من الضوء، مع انهم تيقولوا كاينه غير واحد الطبقة محدودة ما غاديش تقاس. à part ça ما نقدرش ن confirmer لك بالضبط. انا المواد الغذائية اللي تنشوف ان الناس ولاو صعب يوفروا، هادشي اللي تبان لي، الناس ولاو صعب تيوفروا، يعني الادخار ما كاينش. voilà الا بقات غادية هكذا ما يبقاو يدخلوا حتى شي حاجة، ديما des crédits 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 c'est tout.